ارواحوا نوري لكم كيف ديروا خبز الباي لسهراتكم الرمضانية، بنين خفيف هايل، تمتم تحضروه ويجي مشرب حتى للقلب. ديروا حفظ الفيديو وارواحوا نبداو نخدموه مع بعض. اول حاجة نخدموا le sirop ديالنا باش نخلوه يبرد مليح. نخلي لكم المقادير كامل مذكورين في الفيديو. نحطوه يغلي 10 دقائق ونطفيو عليه. عندي لهنايا البيض، السكر، la vanille، نخلطهم كامل مع بعض ومن بعد نضيف عليهم la margarine. انني حندير مارغرين ديما هي اللي حتمد لي هذيك البنه الشابة. ندوب حوالي نص كاس ونكمل الباقي بالزيت، ونضيفوا هذا الخليط للخليط الاول. ومن بعد نروحو نضيفو عليهم كاس تاع la chapelure اللي كنت حمصتها، ونديرو تاني كاس تاع كاوكاو حمصته ورحيتو، ونديرو تاني نص كاس تاع اي غاطو ولا بسكوي مع paquet تاع la levure chimique، ونخلطوهم كامل مع بعض. ومن بعد نجيبو un plateau ندهنوه بالزيت ونفرغو فيه هذا الخليط. حيكون عندنا خليط شوية ثقيل عادي، ندخلوه يطيب على 170 درجه، ومن بعد نسقيه بهذاك ال sirop اللي كان بارد، نخليه يبرد مليح ونزينو اختياري. وهذه هي النتيجة، حيجيكم قلت لكم اكثر من رائع. ديروا حفظ للفيديو، جربوه وبعثوا لي.